Hello bestie, how are you? إن شاء الله تبدو في صحة وخير وعافية and welcome back to a new vlog. شنو هي أموركم؟ شنو هي أموركم؟ شنو هي دنيتكم؟ I hate this shit. سامحني يا ربي، نعرف it's تحمي فينا، أما أنا no. نهار كامل حاسيلو cette semaine هكا، pour vous donner un petit update، اللي cette semaine كلها des paperasses، أنا literally كلها paperasse. الحمد لله اليوم نعرفش est-ce que باش تشوفوه هذايا ولا ليه، ولا انا باش نعاود نبدا another YouTube، another video من الاول وجديد. ماشي طبيب باش نحكي لكم شويه. انا en arrêt maladie، okay، arrêt maladie من افريل. صارت لي مشكلة تخصني كان انا والخدمه، خرجت arrêt maladie ونحكي لكم شنيا فيها l'arrêt. En fait صارت لي فازة في الخدمة très confidentielle. وليت كل ما نحل ال PC، literally كل ما نحل ال PC تجيني panic attack. كل ما نشوف ال PC، كل ما نحس روحي نحكي مع عباد، تجيني panic attack. مشيت للطبيب، قلت له راهو هكا وهكا وهكا وهكا، هكا تصير وهكا يصير وهكا الحكايه. قال لي you need to stop، stop، اريتينا، وعطاني référé ني لل psychologue اللي انا قاعدة فيه توا. I'm working on it، I'm working on it. معناها it's 100% something psychological و 100% was preventable. جاتني كل choc من حاجة معينة صارت لي في الخدمة وكها سكت على روحي وقعدت working on it، working on it. الخدمة وال assurance ما كانوش متفاهمين. À vrai dire، l'agente نتاع l'assurance pépite اسمها، ما نعرفش نقول اسمها، نعرفش c'est confidentiel ولا، اما c'est une pépite vraiment. وسعت بالها معايا، فهمتني، قالت لي عندك ألف حق، وعلاش ما تكلمتش plus tôt، normal يصير فيك هكا، و bla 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 و bla bla bla. وما حكيتش فيه هذا كله في ال social media، ما حكيت لحتى حد. حاسيلو امشي يا زمان اجا يا زمان، ال psychologue نتاعي والناس الكل، حاسيلو باش تتنحى لي ال panic attacks هذايا وكل شيء، sachant que ولات الحكاية فيها دوايات. قالوا لي امشي امشي لتونس، بدل الجو، limite باش نبعد معاكم لبعيد. حاجة بالحق عمرها ما صارت لي، عمرها ما كانت تصير لي. انا راهو مانيش تربيقه، معناها نتحمل، صارت لي برشا حاجات اخرين معناها وعادي normal نتحمل. اما شفتوا كي تشوف PC الخدمة تسد عليها نفس، تسد عليها نفس. حسيلو بدلنا الجو، مشينا لتونس وقتها في عطلة الصيف هذايا الاخرانية. عزيزتي ياسر ياسر مريضة، دخلت السبيطار. معناها بالحق y a une facette ما نحكيش عليها في انستغرام، ما نحكيش عليها في يوتيوب، ما نحكيش، ça ne me concerne pas، اما ça m'impacte كيما بحاجة صارت في ma vie personnelle. هذاك شيء يكمل عليك، معناها من غير ما نقولوا هنا بير. نقول لكم راني انا مش ما عنديش زهر، ما راه فما عبيد معناها تبتبت لي، تحفر لي. انا في بالي باش نمشي لتونس عادي على الاخر. طبتي زوز، le psychologue et le médecin، قالوا لي راهو يلزمك تهبط، tu as besoin d'être entouré de la famille. هذا هو معناها كتب لي ومشيت على روحي. نحكيو على ال social media وعلى les réseaux sociaux كل شيء، قالوا لي لي اقعد présente و ça me procure de la joie، c'est tout. بالحق انا كي نحكي يوتيوب ولا كي نعمل ستوريات، et encore برشا فيكم شفتوا لي انا نقصت برشا، ونقصت حتى قبل ما تصير لي الفازة اللي باش نحكيها لكم توا. امشي يا زماني جاي يا زمان، عبد anonyme الله اعلم شكون هز التليفون ويكلم l'assurance نتاعي، يقول لهم راهو هي عامله arrêt de travail، اما راهي elle est active في les réseaux sociaux وراهي she's hiring، يعني انا I'm hiring someone. Les captures écran من انستغرامي. حلو investigation، علاش كيف دخلوا فيها طبة bien sûr. اسمعوا، راني انا الحمد لله يا ربي نخرج هكا نظيفة sincèrement. معناها حبوا يقطعوا لي رزقي وكهو، tout simplement حبوا يقطعوا لي رزقي ورزق ولدي. سهلة الحكايه. انا في كندا عندي des entreprises معناها وكل شيء باسمي، وخرجوا لهم les entreprises، خرجوا لهم الاسامي، كل شيء. حلو investigation، قال لك كيفاش انت tu es malade، tu dis que tu es malade mais tu arrives à travailler ailleurs. Bah c'est normal، خاطر انا la maladie que j'ai c'est dû للشيء اللي انتم عملتوه لي يا 9 to 5. فهمتوا شنو هي الحاجة اللي نسوفري منها انا اليوم؟ Les panic attacks و les crises d'angoisse، c'est dû للخدمة هذيك، مش الخدمة الاخرين اللي existent depuis 2021. معناها و tu as le droit de travailler راهو في كندا multiple jobs، راهو ماهيش مشكله. معناها نعرف عباد يخدموا معايا حالين ثلاث اربع شركات لبس عليهم ويخدموا في ال 9 to 5 نتاعهم عادي على الاخر. هذيك هي، تقول انت هذيك هي بلاد الحريه. حسيلو تدخلوا الطباء ويدخلوا les psychologues والناس الكل تحكي مع بعضها. تعدى عليا اوت. وقت كلمتني، لا والله لا صدقتها، قلت يح، لهالدرجة les gens sont méchants؟ لهالدرجة ما عندهم ما يعملوا غير انهم يبتوا على ريحانات وريحان فاش تخدم وفاش تعمل، يمشيو يشكيو بها ل l'assurance؟ دخلوا طبة، دخلوا كذا، حاسيلو قالوا له ليه، راهو l'état نتاعها نلش بيضا نلش، فهمتوا؟ حاسيلو donc انا توا ماشية لطبيبي وانا j'ai décidé اني باش نرجع نخدم. باش تفهموا انا شعانيت سني بالحق، راني شفت ال level نتاع كره ومتاع حقد ومتاع بغض ومتاع فكين ارزاق، سواء باش نقولوا في الانستغرام كهو. Ah ben non، pas du tout. ليه اختي العزيزه، non non non، بالحق سامحوني في الكلمه، اسقط عبيد ربي تعرفون في الغربه. اميله يا معلم، توصل تهز التليفون وتكلم، تقول له راهي شبيها arrêt maladie وراهي تخدم معناها، وتبعث له des captures écran وتبعث له شيء ما هو شيء. What the fuck man، get a life، achète-toi une vie. بالحق والله انك تحب تبتبت عليا وتعرف عليا حاجات وتعرفني انا معرسه، مطلقه، مهرسه، حاجه ذيك امورك، برك تلقى حياة، ربي يعطيك خير تتلهي فيه وتنساني. اما باش انك توصل تقطع لي رزقي وتجري وتحاول وتكلم وتبتبت والو و anonyme يا معلم، وكيفاش طلعت l'assurance يا معلم، mais c'est quoi ça؟ بالحق معناها sincèrement، get a life bro ولا sister، go get a life. والله انا راني متاعي ما تفكولي كتموت حاجتي، والله لا تفكيلي كتموت، مادام ربي الفوق والله لا تفكيلي كتموت قسما بالله. اما قلبك ابكي عليه، ابكي على قلبك. راهو انت مادام فما عباد قاعدة تحارب فيا بالطريقة هذيا، c'est que انا نعمل في حاجة صحيحه، c'est que انا قاعدة ننجح bro. بالرسمي راه مادامك تحارب هكا وتجري وتجري، c'est que انا قاعدة ننجح bro والله. وراو 9 to 5 اللي نخدم فيه، sincèrement في غنى عنه، راني الحمد لله j'ai d'autres projets يجريو عليا، j'ai d'autres choses à faire، الحمد لله. ابكي على همك، ابكي على همك، sincèrement ابكي على همك والله. Non، بالحق non non et non. En tout cas bref، ceci dit، ماشي توا للطبيب باش نحكيو على ال retour اللي هو ما قال لي ما ترجعش. كي مشيت له le 2 سبتمبر قال لي hors de question انت ترجع، خاطر حكيت له في باله شايف كل شيء. معلم قال يا bro يا bro، راهو اللي تعدى عليك 6 شهور هذوما كنت تعدي ولا عبد اخر، شبيكي مازلتي فايقه وتتحركي وتخدمي؟ Why؟ والله هكا قال لي، قال لي ريان، sincèrement les 6 derniers mois ont été quand même lourds pour une personne normale، comment ça se fait que ميلا؟ قلت له برا ميلا شنو نعمل؟ يحبوني نتيح وليه؟ ربي الفوق وانا لوطه، ربي فوقي ما يقدموا لي معه ربي ما يغلب. انا كي نقوم الفجر باش نصليه ونقول يا ربي اني توكلت عليك وسلمت امري اليك، شكون باش يغلبني في اللي ينقزوا هذوما؟ absolutely no one، حتى حد. شكون باش يغلبني؟ وش متعدي عليا ما متعدي على العباد. الحمد لله انا على الاقل اللي صاير لي وانا في صحة جيدة واني نجري ونجري. باش انت تجيني وتقول لي 7 من 16، قلت له ليه bro، ما عندي حتى حل غير اني نخدم، عندي ولدي، I have a son، I have dreams. أنا ولدي ربي فضله بوه، ربي فضله برشا حاجات، عندي روحي أنا، I have dreams، I have projects، I have goals، وعندي ولدي وربي فضلني الولد، الله لا يحوج لحد. عندي ولدي نجري عليه، bien sûr عندي عيشة معينة نحب نعيشها نجري عليها، نسعى يا ربي، راني نسعى يا ربي، راني من الصباح للتيح وانا نسعى. تجي X و Y الو باش تقص لك حاجة وقصيت، ومن بعد نمشي نلقى غيره bro، يا bro 9 to 5 نلقى غيرهم. انا راني انا ما تقلقنيش، نخدم caissière. فاش تحكي انت؟ تعرفنيش راك بالرسمي، راه ما يعرفونيش. بالك بالكم تربيقه خاطر نلبس الجوتشي والشانيل والجير ونعمل لكم في les hauls بالكم تربيقه. انا راني نخدم caissière، نخدم serveuse، نعاود نبدا من الصفر، نعاود. شفتوا انا تنحيوا لي كل شيء اليوم، كل شيء تنحيوه لي، نعاود نقوم. صحتي لاباس. ابكي على قلبك بالرسمي، ابكيوا على قلوبكم يا معلم. فاش تحكي؟ فاش تحكي؟ نمشي نخدم في station de métro، ايه انا توا نمشي نخدم في station de gaz ونجيب فلوس وفلوس لولدي وما نحيرش، وتلقاني اكثر انسانه فرحانة في الدنيا. انا الحاجة الوحيدة اللي تقلقني واللي تخليني ندخل بعدي كشني الجمعة اللي فاتت، ولدي يتمس، روتين ولدي يتمس، كهو. غيره ابكي على همك. يا bro، ابكي على همك. ايش تحكي؟ فيش تحكي انت؟ او يا ديني، يا عمري، يا ماما، راني حربية يا ماما. بالرسمي شبيهم العباد؟ sincèrement والله شبيك؟ تفيق يا شفيق، فيق. what the fuck؟ قال له الو، عندها خدمة أخرى. عندي 10 أخرين. برا وشكيو، برا شكي، برا كلم. ما يعرف شكون اخر باش تكلم. تو نظيفة نللش هكا خير من بعيوبي وخير منكم. قال شيكازو في كلمة، شفت بعيوبي وخير منكم فردا فردا. اللي انتم تحفروا، تعملوا تعملوا. يا معلم، جماعة اللي خلطوا عليا نمشي من دار لدار، نخرج 8 نروح 8 لداري، نخدم في baby-sitter ونخدم في nanny ونخدم في tutrice. احكيوا لهم، بربي احكيوا لهم. وعملت الكل ربي فضلي، بابا وصلني لهنا وقراني. اما انا كنت ارجل من برشا رجال فيكم، ارجل من الرجال اللي عرفتهم في حياتي. انا كنت ça va ça va. انتقلق انت. ونزيدكم زاده، وبكل تواضع، فما حتى حد خرج من حياتي وما ندمش، خاطرني بالرسمي انا انسانه مسطره، بالحق مسطره. ما نغلطش، راني ما نظلمش. نغلط ما نظلمش، نغلط نقول سامحني، نعمل عمله خايبة نقول نجي على روحي. راني بالرسمي نوصل مانيش قاعدة نرمي يدهم العبيد. يا ربي، نحكي معرفت انا هما نحكي ونحكي ونحكي ونحكي. قالت لي ريحان بنيتي، chapeau chapeau، en aucun moment خممت في X Y شنو باش يقول فيك. قلت لها فما شكون يوكل فيا، فما شكون يشرب فيا، فما شكون شد عليا السميله تسيح. انا بعد ربي ما نخاف من حد. امي وبابا ما نخافش منهم، راني نقدرهم قدر. امي وبابا عملت لهم قدر مش خوف. ما نخافش مادامني مانيش غالطه، مادامني مانيش نظلم، مادامني مانيش نسرق، مادامني مانيش ننهب، مادامني مانيش نعمل في الشر، ما نخاف من حد bien sûr. bref، توا ندخلوا في trip اخر اللي هو ال trip نتاع اني الاوراق. توا باش بما اني انا طالبه باش نرجع نخدم، باش نرجع لها الخدمه. شميتها فك هذيك اللي كلمت ولا هذيك اللي كلم قالها ما تنحاه. حسيلو، long story short، ما عاد رحمة حد، ما رحمني حد. البنات من الاخر ما رحمني حد. اللي يغلط فيا توا قسما بدين الله ما نرحمش، ما عادش الرحمه. ما رحمني حد. انا في عز تيحتي وسقيا، الله لا يطيحني، اما سقيا كيما نقولوا ترعش شويه. ما لقيت حد، لقيت هذا، لقيت ذراعي، ما لقيت حتى حد sans exception. مش نحكي على الصحاب والاهل والاهالي اللي يهزوا بالكلمة الحلوه، يعطيهم الصحة هذيك الترحيب. لقيت ذراعي، اني باش نقف لروحي تا وما عاد رحمه حد. encore une fois، ما رحمني حد. هكا نحط شوية كاز ونبدلو الجو. واي يزينا. يا سيدي، نعملو update. مشيت للطبيب، قال وريتو la situation، عاودنا حكينا خاطر اول مرة نتقابل انا وياه de vive voix. قال لي، وريتو هكا ال dossier، بالحق هزيتو ال dossier الكل كيما هو. قال لي نحس لي انت ماكش متاع انك ترجع تخدم. انا قلت له نحب نرجع نخدم quand même. بعثت لهم mail، c'est ça. donc انا باش نستنى حتى اللي يجاوبوني. انا normalement je reprends le travail le 15. انا le 15 باش نرجع نقول لهم راني je suis disponible les 2 jours هذوما باش نخدم فيهم. pour le moment les 2 jours باش يكونوا mardi et jeudi. les 2 jours هما زاد اللي انا عندي فيهم ال baby-sitter اللي يجي الايلان. donc هو انا ماذا بيا راني lundi و mardi وحاجه ونحيها من مخي. قداش كنت نحب خدمتي، قداش كنت نحب الخدمة اللي نخدم فيها، قداش ça me rend angoissée و sincèrement معناها علاش راجعه ما نعرفش ريحان. اما فما des responsabilités في الحياة معناها malheureusement اقوى مني اللي تخليني يلزمني نرجع، فهمتوا؟ باش نرجع على هذوكم. je vais voir، عندي تو 5 semaines pour tester et voir si ça va ou pas. si ça va، bah tant mieux، هاني قاعده. كان رجعت باش نحكي مع العارفة زاده، باش نقولها انا راني نحب نخدم اما il faut m'accommoder، معناها j'aimerais bien changer de rôle كها. en tout cas bref، نروح عند شوية نوم. رغم شربت 3 قهوة اليوم، كم شربت 2 الصباح، هذا العشيه، وكليت اليوم. بالحق tellement c'était une journée assez difficile ولا surtout sur le mental. بالرغم اللي انا راني شفتوا البنات، بالحق je vais très très bien، معناها sincère، تعرفوني ما نخبيش عليكم. ça va pas، ça va pas، ça va ça va، واللي فما فما معناها، واللي عنده ريح يضري 10، واللي عنده شك يصبو. انا بالحق. Et ان شاء الله يا ربي, sincèrement, حتى شيء ما يبدل لي الحاجة هذه اللي فيا, خاطر je la trouve, c'est quelque chose qui في عصر اللي الكلنا fake والكلنا on essaie de paraître bien و rose وكل شيء, je reste authentique, je reste égale à moi-même ونقعد ديما هكا ريحان اللي فما معناها ça va, ça va. وتفيقوا بيا, معناها نحب انكم تفيقوا بيا, راني je choisis انكم تفيقوا بيا, je choisis اللي انتم تعرفوا اللي انا ça va pas. وباش متعدية عبد اخر ينجم يكون, I can be very private, very very private, وكنتها قبل وعملتها و j'ai très bien réussi. انا ما نحبش نضيع هكا l'authenticité و simplicité وال honnêteté اللي بيناتنا, اللي parfois sans vouloir le dire, معناها فهمتوا, معناها sans devoir le dire, مش vouloir le dire, sans devoir le dire. حسيلو كا donc قلت لكم j'étais très très bien au moment où حتى حليت ال PC اليوم. نسيت اصلا, نسيت ال mot de passe نتاع الخدمه, صدقوني نسيتو tellement من ال PC مخبيته تحت ال dressing من لوطه بالكل. ما شفتوا l'élément الكبير نتاع ال dressing؟ هزيتو حطيته من لوطه باش ما نشوفوش, معناها فهمتوا. En tout cas, هذاك هو حاصل. J'ai des choses à faire, il faut les faire, فهمتوا, j'ai vraiment pas le choix. هو تو باش نمشي مع البنات, نمشيو بابا نرجع لكم. حاجة خاصني وخاص ايامي يا جماعه. بابا يجي, بابا ما يحبش les longues distances يا جماعه. حسوا حكيت انا وبا داخلة وين سيرين 20 sac و20 حاجة. حسيلو اليوم غدا باش نصبح راقدة مع ايلا, مش نحاول مش نقوم بكري خاطر j'ai vraiment vraiment mal à la tête, vraiment حالة كرهت أراكم الله مكروه. هاي جيت سيرين نوريها. مش علاش تضحك؟ انا نحكي وحدي كالمهبولة. جيت تفكها عينها توا تعمل فيها. واش كنت تحكي؟ نحكي انا والجنون. بسم الله وبالله، بسم الله وبالله. وقت الجن ارقد تو جاي تبارك الله. بسم الله. والسلام. عسلامة. البرفان اللي عملتها منين؟ يسرق بيا. Non, بالعكس كلوي خفيفة. Ceinture, s'il te plaît. بين البرفانات ما عادش يخلقوك. يخلقوك باش تقصد؟ علاش تحكي؟ علاش ما قلتش كانوا يقلقوك؟ قلقتك وقت تحكي على الحبالة. وين صاحبتك؟ عليه صاحبتي جابتها معايا في الزيز. هذا محلاه الفاز بتاع اس اس اس. صدق ما تاخدوش طايح charge حاجة مسيتها زي Donc نعملوا بودكاست. قلت لك انا علاش عملت. انا نستضيفك, عندك ما تحكي نصور, نجم نستضيفك انا نعملوا به ال buzz. Donc انت اللي باش تعملي بودكاست مش انا. انا باش نعمل بودكاست عندك انت, معك انت كاو, فهمت؟ ونستضيفك ونسالك اسئلة عميقة وتجيك à l'improviste, وبالحق نعملوا ال contexte نتاع بودكاست وكل. والله رانا بودكاست محلاه الفاز على الاخر. نعملوا بودكاست انا وسيرين يا جماعه, اش قولكم؟ حضروا اسئلتكم les filles. Les filles. Et les garçons. Et les garçons. حضروا اسئلتكم تنسالكم الاسئلة الكل. سألهم لي الكل سيرين, الحق نعملوها. والله نعملوها محلاها على الاخر, اما تفطق تجي. Oui. والله عندي فازت مش normal. حسيلو احنا ماشيين باش نعملوا فازة. فازة هذيك. انت ما تحبهمش les activités سيرين, تحب باش تقعد في resto. مش ما نحبش les activités. محلاها على الاخر الفازة. يا بنتي استنى خلينا نكمل جملتي. كمل بالي تفضل. ال réservation بال réservation هو normalement. كي ما خيش réservation كربي حب. الستة تبدا هي الوحدة, اما كي جيت اماني تعمل في ال réservation en ligne قال لك جماعة الستة فما كان deux personnes هكا, donc انا ليه والله قال لك deux personnes هكا, donc نمشيو sur place نشوفو كان فما possibilité. ما فماش, نقعدو ندورو ناخذو قهوة ونروحو. اما normalement يدخلونا خاطر قالت لها, سالتها اماني البارح قالت لها ديما نلقى تلقى بلاصة normalement, اما en ligne ما لقيناش. كل شيء حسيلو. Mieux que vous venez mettre les coins ici proches, puis on l'ouvre dans ce sens-là. Parce que si vous l'ouvrez comme ça, après ça, ça va être trop difficile à refermer. Fait qu'on fait une ouverture, on l'enlève, puis on vient prendre, mettons, la breloque, on la met dedans, puis après ça, on vient mettre dans la maille, puis on referme de la même manière. Pour refermer, si c'est trop difficile, puis qu'il y a encore un gros écart, on peut venir le faire pour vous, puis de toute manière, après, on va souder l'anneau. Fait qu'il n'y a pas de chance que la breloque tombe. Parfait. C'est bon. Fait que je vous laisse commencer avec les pinces. Je vais aller chercher Je vais aller. فما هكا نتاع تونس، فما هكا هكا المرجانة. ما هذاك. فما هكا، فما هكا. هذيا عجبتك؟ انا ما عجبتنيش. الفلفلة. هذيا احلى واحدة. راحتها هكا. Oui، حلوة حلوة. محلاها تقتل. تحب ال jaune؟ انت تحب ال jaune ولا عليك؟ خذ اللي تحب عليني، juste نجرب. انا من رايي الغوج ما تاخذوش غوج خاطر عندنا déjà rouge. فلفل، ناخذ الكل كيف كيف، ناخذ الكل كيف كيف. الكل كيف كيف. انت عجبتك ال bleu؟ كيما تحبوا. علاش هو اللي فات تنجم تاخذ انت bleu، اما هي انا بالحق ال rose ما نجمش. Non، ما تاخذوش. Mais نشوف كيف فما bleu غامق، ما فماش. Non. Non، فما هكا شوف. كبيرة عليه دي ما لقيتوش. تاع برج. شوف، فما هكا. هذه فما عندك trois couleurs هذوك، ال jaune وال bleu ولا corail. انا je préfère هذي افين. فما هكا زاد. Non، حلوة هذيك. Non، ما بصراحة انا les choix اللي عملتهم لي ياسر محلاهم. مركزة برشا. صعيبة في بالك؟ هاي عملتها هذه الأولى، بالرسم ماهيش سهلة راه. Si tu fais comme ça taille pas le. نوريكم بعد شو عملت. Je vais essayer. Let's go! Bravo maman! Non, باش نمشيو ال zoo ونهزو ال poussette. OK؟ نعم. Après. نمشيو نشوفو حسن ومن بعد نمشيو poussette، OK؟ Après. Après. تطلعي؟ اطلعي. اجا عاد شو حصان؟ هيا poussette لهنا في الكرهبة. تفضلي. نعاونك. ملا beau gosse، ملا beau gosse، شو واو ملا beau gosse. تو فهمت كيفاش الوليدات طلعوا ياسر ضربنا في رواحهم، شفتوا الامهات ملا beau gosse. هاي ماشيين انا en tenue نوريكم outfit نتاعي. سروال en lin، débardeur و surchemise و surchemise. ونمشيو وين باش نمشيو لولو؟ احسن احسن. زين نمشي نتفقد عجلتي كرهبتي، مانيش مصدقه تو تفقدتها. Let's go. عندي حاجة اخيرة باش نعملها، نرجع لكم. هاتوت صباح النور والسرور. ماشية انا ولولو، ما عندي مشكلة في العجيله نتاع الكرهبه، لازمني ننفخهم. Donc باش نمشيو ننفخو العجيلي وناخذو jus الايلان، ناخذو jus. اليوم c'est un dimanche matin. الحق نتاع ربي انا كان جاب شي قعد عندي ايلان نهار كامل راني قعدت بيه في الدار ورانا on a trouvé des activités. اما باش يمشي مع بول حديقة الحيوانات 10، donc قلت خليني انا معايا ايلان. نظمت الدار باش نعمل me time من بعد، نظمت الدار، عندي شوية خدمة par contre à part ال me time. Donc نظمت الدار، قعد لي كان شو اسمها هي، قعد لي كان lave-vaisselle لازمني نعبيها. قلت la semaine prochaine نبدل قبل ما تجي ال femme de ménage، تجيني نهار الجمعة كنصدق، نهار الخميس كنصدقني ربي. Donc قبل ما تجيني نبدل ال linen نتاع literie نتاعي، نبدلها مرة في الجمعة. انا الجمعة اللي فاتت بدلت الايلان، بدلت ليا انا، الجمعة الجاية نعاود نبدل قبل ما تجي هي، فهمتوا كها. Donc باش نبدل ال literie وسط الجمعة هكا توا vraiment. ودار نظيفة معناها، سيختي يلزم مسحه، نكنس كل يوم انا presque. ال vacuum تاعي تكسرت bien sûr، حبيت نشري الفلتر ما نجم، ما عرفتش علاش ما حبش يتعدي لي في امازون، bizarre والله bizarre الحكاية على الاخر. كا donc لازم نشري ال filtre لل vacuum باش ما عادش نستعمل المكنسة الصالحة نتاعها. Donc خرجتو قلت نمشي نعمل العجينة نتاع الكرهبه ناخذ jus كيكا، après va passer une belle journée مع بوه ان شاء الله. والبارح on a passé une excellente journée، بالحق محليه على الاخر النهار البارح. الصباح je pense حكيت معاكم شوية، مشيت انا وسيرين، عندي meeting خدمة، مشيت انا وسيرين. بعد هو قعد مع فهد وقعد مع جود وجوليا، يموت على حاجة اسمها جوليا، ايلا يعشق جوليا، وحتى جود البارح سمي لي جود برشا مرات. شفتوا اش قلت لكم؟ نعم oui جوليا نشوفوها نهار الاربعاء المرة الجاية ماما. Donc من بعد روحنا للدار، رقد، كي قام هزيتو لل ferme نتاع في بروسار، شاف الحصان شاف العرش، قعدنا ساعة يمكن ساعة وشوية، مش كبيرة ياسر معناها، فهمتو petite fermette كيما قالوا هما. ومن بعد جبتو ل 10:30، لعب شوية في اللعب نتاعهم يمكن ربع ساعة 4 دراج، مشي ما استعملتش poussette جملة واحدة. حسيلو في الاخر قلت لها سيرين نحس في ساقيا courbaturée، comme si مشيت عملت سبا. بعد وانا نروح سيرين قالت لي اسمعني تو باش نخرج جوليا بال poussette، عين تقابلوا قولوا له يعشق حاجة اسمها poussette. Donc سيرين عندها poussette double، قعدوا جوليا وايلان في ال poussette، درنا بهم مشينا خدينا قهوة، خدينا لهم jus، وكانت ساعة هكاك. مشيت لسيرين مع 6:45، روحت مع تقريبا 8. Oui ماما شو باش نقفو ناخدو jus le lait avec du vanille، OK. Donc c'était vraiment une très très روحنا انا j'étais zen malgré معناها خاطر انا I get overstimulated very fast. روحي نفسانيا نهار كامل ما حطيت حتى à part الخدمة الصباح هذيك، ما حطيت حتى شيء. عارفه روحي باش نعدي نهار كامل معاه، يعني حتى كي روحت للدار وعمل فازيت باش يتعشى وكل شيء، ما ça m'a pas intriguée du tout. تعشى، كلي، يتسمى ça va، غسلنا يدينا، غسلنا سنينا، قرينا الكتاب ورقدت. رقدت انا في جنبه رقدت، ما نكذبش عليكم. بعد قلت 9:30 تولي 9، 10 ضربة، شديت فرشي اختكم لل7 على فرد جنب. bon، هو قام مع ال4: "maman، maman، اجا اجا". قلت له: "اجا انت". جي هو، حاسيلو رقد بحذايا. قلت مسكر الباب، سكر الباب، رقد. رقدنا، حاسيلو قام 6:30 يظهر لي، وعاود رقد حتى لل7. كي نجم يزيد يرقد، غير انا قمت، خاطر انا بصراحة حبيت على قهيوه، راسي قمت وجع فيها شوية اليوم. هكا vraiment c'est une bonne journée باش انا نعمل off تو، فهمتوا؟ هكا تو من بعد باش نروح، عندي شوية خدمة لازمني نصورها وعندي خدمة لازمني. oui روحي، جو جو جو، oui يا عمري، اي روح قلبي انت. donc c'est ça، شوية خدمة عندي، des حاجات لازم نحضرها. بعد لازم نمشي لافاج، نمشي ل Glow Labs، نطل على سلمى و that's it، that's all. هذيك نهاري اليوم. باش نعمل شي me time، نعمل شي قهوة في بلاصة نحبها مزيانة وحدي، le temps اللي يكملوا حديقة الحيوانات ونروح على نفسي. oui، ويني تاتا؟ هاي تلهيت في ايران، خذت له ال jus نتاعو كهو. donc c'est ça البنيت، هذاك هو، هذاك ال programme نتاعي انا اليوم. مازلت عنا كي كنروحوش 9:30 للدار، ركحوا، رجلوا امور ورجلوا كل شيء، وانا نركح روحي ونبدا في حال سبيلي. bref، sur ce نخليكم، نرجع لكم بعد، bye. نمشي امشي ايلان اليوم، قل لي. هي باردة، هاي البس البس. شو محليهم كلاس لولو، ما عليهم. اعطيني الساق، اعطيني ناكلوها الساق، ناكلها الساق ايلان، نحطها في كسكروت وناكلها. ميسالش؟ ميرسي، عايشك. قلم outfit du jour، bonjour. نقتل لولو، ياسر مزيان. امين افوف الو لو. Attends. لا، نمشي نمشي، سنينا لولو. تا ترى وريني عينيك. ماما ماما. OK، ها حل هنيك هكا. لا، ها حل حل القدي القوي، doucement. هني، برافو لولو، مبزعوش على رواحنا، OK؟ علاش علاش؟ شو شو مسخنا، شفت كيف؟ ما لازمناش نمسخو ايلا. هني champion encore، الاخرانية بالكل، الاخرى الاخرى. صحيت، شنو باش نعملو تو؟ جا نمسح لك وجهك. نمشيو صباتنا، نمشيو صبات لولو. نرجع لكم. جابو هزو، توا باش نعمل الكوجينه ونهبط نخدم شوي انا مع بعض. Yes. حتى مشي شوف الحيوانات. شفتي يهبل الفرخة، شوفي شوفي. عسلة عسلة على القلب يهبط. يا سيدي، شيرين كلمتني على ذاك غبرت شوية، توا يلزمني نهبط نحل هكا ال PC، عندي وراق يلزمني نطبعهم، عندي حاجات لازمني نعملهم en tout cas باش من بعد نجم نصور ونمشي لافال. I need to go to Laval اليوم، يلزمني ماذا بيا معناها الدار تبدا نظيفة وجوها باهية. نرتاح نقعد فيها شويه خاطر الحق مانيش شابعه بداري وغدوة ما نجمش نشبع بداري non plus. قداكم ما نجمش نروح نشبع بداري غدوة non plus على خاطر نحط ايلاند في ال garderie ونمشي نمشي لل consulat ومانيش عارفه وقتاش نرجع نخدم. استنى في ال retour نتاع الخدمه. Excellent طبعا الحمد لله. ماذا بيا نهار نعملكم زاد ال wish list نتاعي اللي عملتها من هنا لاخر العام. عندي ثلاثة حاجات نحب عليها، حاجتين معناها حاسة والله أعلم لأن باش ناخذ كان حاجتين منهم، إن شاء الله ناخذ حاجتين منهم. حاسة je pense زعما نعملوا لها سنة ما خديتش روحي برشا حاجات، معناها كل شيء على عينيكم فهمتوا. سنة c'était more او مش question لي انا ما نجمتش ناخو قدر ماهي ما جاتش الفرصه ولا ما تلهيتش. الحق ما جاتش الفرصه، او بالاحرى انا ما تلهيتش معني باش نخمم. خديت كان شي خديت انا سني خديت ال sac ال Loewe، خديت bon في عيد ميلادي هذيك خديت ال picotin، وخديت ال sac ال Loewe نتاعي معناها هذاك مزيان نحبو على الاخر اللي عديت بيه شتاء الكل الصيف الكل وفرحت بيه مش normal الحمد لله. ماذا بيا نمشي نعاود نعمل update ال wish list نتاعي في Hermès. عندي حاجه تو لازمني نعملها الشهر من هنا للشهر اخر، يلزمني نمشي. عندي حاجه كبيره في حياتي كبيره برشا يلزمني نعملها، نحكي لكم عليها في وقتها مش توا. تتعمل هذيك نمشي ل Hermès. نبديت ال wish list نتاعي باش نحط فيها Birkin 25، هذايا ال couleur نتاعو Birkin 25 كري. شفتوا بس هذا والا ال gold واحد فيهم، و je préfère هاو gold و peu importe I'm gonna be happy معناها، وباش يعجبني وباش نحبو على الاخر. خاطر ها شنو ال mindset نتاعي، عندي شانيل في ال noir، عندي ديور في ال nude، ما عنديش sac اخر معناها، وعندي الاخر في ال violet ديك ال picotin. نحس اللي ال gold ما عادش نميل له برشا، خاطر مثلا عندي ال Herbag، عندي ال Alma Bébé يقعد ديما Alma Bébé، عندي هذيك ال To Go هذيك الكبير On The Go، بالرغم اللي ما نلبسوش برشا برشا، اما عندي معناها ال gold عندي نجم نصبر معناها عام اخر ناخذ Birkin اخر فهمتوا. اما حاجه en blanc مزيانه كري معناها حلوه هكا، à part Lady Dior اللي هو ياسر صغير وندمت عليه مش normal، من parmi les sacs اللي ندمت عليهم Lady Dior الصغير بالكل. معناها كنت نحبذ اذا كان خديت the G Joy هذاك اللي بالطول حاسيلو anyways مش مشكل. ما عنديش donc حابة على هذاك. Another one on my goal اللي هو ال Cartier watch. It's not مش ال expensive one باش نوريه لكم. I think this one. Je pense elle est à 3000 حاجة. فما هذه 5000. وحتى بتاع 5000 مزيانة من اللي نحبها بتاع 3000. Non ما فماش. Bizarre. حتى هذه تقتل تاع 4600. انا اللي نحبها ما نحبش ال gold، نحب ال silver. Bizarre زعما نتاع US اللي بعثتها لي هي انا وقتها USA US voilà هذيك على 3900 USD اللي هي ال Panthère de Cartier. Panthère de Cartier هاي هذه هي عجبتها. انا نحبهم على الاخر. ال Tank يعجبوني نوريه لكم. عرفتش non تو تحطها لكم هبه، انا بعث الهبه اليوم. هبه ماهيش باش تحير باش تلقاها اليوم تاع ال Cartier ناكد لكم. انا عجبتني ال Tank وعجبني ال Panthère. Je préfère ال Tank. En regardant قاعده نخمم اصلا اللي بالجلد معناها مش الكلها تبدا silver ياسر مزيانين. Bizarrement حبيت ال gold. La سويم تبدا à partir je pense 20000 خاطر vraiment c'est du gold. مثلا هذايا ال yellow ال yellow style مع بعضهم زوز 12400. الحق mis à part ال budget ما نحطش في انا en fait les accessoires en général. نفسر لكم mindset نتاعي. Les accessoires, اي حاجه تتبدل برشا ما نحبش ننفستي فيها برشا فلوس. Par contre, it's one of my wishes اني نشري a Cartier watch, Cartier ال Tank هذيك. Déjà كي نشوفوا انتم نلبس فيهم انا الكل توا يشبهوا لهم على الاخر. تو عندي الاخرانيه اللي هداهالي في عيد ميلادي، نفس ال style، معناها style Tank، فهمتوا؟ Donc نخمم est-ce que ناخذ Tank ولا ال Panthère. ال Panthère خذيت واحده ب 80 dollars، même pas نجم نلبسها، ماهيش Cartier مكتوب عليها، معناها une marque. والا ناخذ هذه مثلا ال Santos، ياسر مزيانه في ال bleu زيادة تقتل. انا j'adore le bleu. هاني قلت لكم I would love to buy a Cartier watch، معناها وهاني نشوف. اما تقتل في اليد، ياسر مزيانه، j'adore. انا تعرفوا c'est mon style préféré هذا يا شا شفتوها، vraiment c'est mon style préféré هذا، حلوة ياسر. وهذايا ال Panthère، لحظة نوريه لكم. عطيوني انتوما قولوا لي vous préférez اني هي. هذايا ال mini model، فما small model اكثر منها ب1000 دولار. خلينا نشوفوا ال mini model كيفاه. شفتوها ياسر مزيانة، صغيرة برشا. Par contre هذايا شوفوا ال medium في اليد كيفاه. Non، عطيني سمال، فماش في سمال. هاي تقتل، آيا ياسر مزيانة، ياسر حلو هذايا. واني نبدل كرهبتي، اني نبدل لودي. تقعد كرهبة احلامي المتواضعة Range Rover، OK، نحبها على الاخر الكرهبة. جات قدامي اخر مرة، مش كي بدلت هذه، المرة اللي قبلها وقت شريت ال Q5، شريتها باكو 60,000، كنت نجم نشري ال Range Rover. ما نعرفش علاش شريت مع l'Audi. قلت لكم هذيك كانت شريه غلطة على الاخر بصراحة، معناها sincèrement investissement مش في بلاصتو، غلط ومزروب، وعقبت روحي وقعدت بها الكرهبة، فهمتوا؟ Donc انا نحب نشري Range Rover، الحق نحب. كا تنشوفوا وين باش ترسي. هذوما 3 dreams، materialistic dreams نتاعي. عندي other dreams I'm working on them، اما دوكم silently، ما نكذبش عليكم، نقول لكم كي تصير الحاجه، فهمتوا؟ ما هذوكم الحق I prefer to work on them silently، معناها فهمتوا؟ وربي قدرنا، ربي قدرنا يا ربي. كا that's it، that's all وبس. باي، باش نخدم تو بالحق، باش نخدم باش نجم نشريهم هذوما الكل. ريحتي غبرت عليكم شويه، قعدت نخدم شويه الحق. توا باش نمشي ال Brossard، باش نمشي لافال. شكر الحالة اللي ورايا، اما لازمني نطيش ال poubelle باش طيشها غادي. ياسر des cartons، ياسر عندي des cartons، وقعدنا برشا ما خرجناش poubelle من الدار، واحنا لهنا يجيونا genre chaque semaine مره recyclage ومره poubelle. Poubelle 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 j'arrive à gérer، ما عنديش برشا poubelles حاشاكم. اما les cartons بالحق surtout il suffit عندي خدمه، معناها موجوده الخدمه، نحبش ديما موجوده الخدمه، صرا ديما موجوده الخدمه، صرا همومنا الكل des cartons لا وكهو. والله الحمد لله. Bref، يلا إيه، حبيت نعمل لكم un petit coucou، نقول لكم انا ça va، جوي باهي، باش جوكم باهي. تو باش الثنية نلقى شويه مع الموسيقى، نسمع نترب مع الموسيقى. Bisous. Bonjour، صباح النور والسرور. مشيت بالي باش نصب ال passeport نتاع ايلان. يا قديشني débile بالحق، قديشني débile، ما هزيتش معايا تصاور. اهم حاجه تصاور معني، وما كملتلوش ال dossier نتاعو. Donc اليوم ان شاء الله بعد ال garderie نمشي نهزو يتصور، يعمل زوج تصاور، و غدوة صباح نعاود نرجع نعطي خليه يخرج passeport على الاقل. بصراحة نحب نعمل passeport التونسي، لو نحب نحلو compte في تونس، très important pour moi انه يبدا عنده compte في تونس كيما عنده لهنا. كهو. Donc اليوم journée vraiment paperasse، انا vraiment vraiment une journée super busy paperasse. كهو. اسمعوا، البارح جاوب في عليكم في اليوتيوب في الفيديو نتاع دي باش تشوفوا نتاع جماعة التالي. حاسيلو انا نشوف بالحق ça m'a fait énormément chaud au cœur، معناها ومحليكم كيفاش تحكيو معايا، يا حق تجيني حب ليامات، يا I'm so grateful والله. بقى واحدة ولا واحد ولا الله اعلم تحكي لكم اللي انا licenciée، طردوني وناخذ في ال chômage. Bitch. معناها literally وانا déjà حكيت لكم شنو اللي صاير اول فيديو هذايا. قاعدة نستنى في ال retour نتاعهم. Normalement اليوم رجعت نخدم، مازلت قالوا لي on a besoin d'un peu plus de temps، peut-être باش يحضروا، ما نعرفش، peut-être باش يقولوا لي وقتها نولي licenciée، نولي في ال chômage. ما كنتش في ال chômage اختي العزيزه، كنت arrêt maladie، كنت واقفة على الخدمه، OK، مانيش في chômage. اما ايش بي كان يطردوني ويقولوا لي باش نحشم، في بالك انا نقول لك رامي طردوني نحشم؟ ليه اختي؟ Non non، الحياة اتفه منا. انا باش نحشم خاطر خدمة قالوا لي ما عادش حاجتنا بيك؟ Oh، I'm needed in way many other places. في بلايص اخرين برشا انا I am needed حبيبتي. انا les offres de travail اللي قاعدين يجوني كل يوم، كان يجيوك ما ترقديش الليل صاحبتي. حسيلو بكل تواضع نحكي فيه وما نحكيش اصلا، ذوكم ارزاق، كل واحد رزقه في الجاي. حاسيلو donc تحكي عليا في حق بالحق نتاع هو ذي صايرت لي برشا في السنة نتاع قاعدة نتعرف على روحي à travers العباد يعرفوا عليا حاجات ما نعرفهمش على روحي. معناها انا licenciée في chômage و خلي عاد الحكاية الاخرى هذيك مش باش نحكي فيها، مواضيع ما تخصكش. والله لنبرد لك على قلبك، والله لم خليك هكاك، خليك هكاك وحدك. Elle dit n'importe quoi. Vraiment, elle est en train de dire. Les gens sont en train de dire n'importe quoi. Et les gens sont vraiment méchants. معناها ياسر ياسر méchants، ياسر شر فيكم يا حبيني. معناها go get a life، بالحق go get a life، خاطر I have one and it's damn busy. تو شنو باش نروح نعمل؟ تو باش كامل عندي les colis اللي لازمني نوصلهم، عندي ورقة لازمني نبعثها، هيا هدايا باش نهزها نبعثها في البوسطه، باش نعاود نرجع لشامبلي. انا تو معناها باش نعاود نرجع لشامبلي، of course نرجعوا لشامبلي. عندي شوية خدمة في ال PC لازمني نعملها. معناها كان نقعد البارح في الليل خدمت، البارح في الليل خدمت وقدمت، وعندي حاجات لازم عندي فيهم des commandes صاروا عديتهم والحمد لله. فهمتوا؟ معناها j'ai quand même avancé في الحكاية هذوكم. توا تبقينا نحب نعمل reel، نحب نمشي نعمل reel في، نحب نمشي نعمل reel زيدا. Voilà، تعرف كيف باش نروح هنا توا نصوروا reel في الدار، مسالش، normal عادي. مانيش باش نقعد نتعدى لل centre-ville تو، غدوه باش نتعدى لل centre-ville. تو الحق نحب نروح، عندي شوية يلزمني نكملهم الحاجات اللي عندي في مخي توا، اللي نحسهم مقلقيني في مخي، يلزمني نكملهم. لازمني نكلم comptable. شنو اخر؟ بارك الله عليه وما paperasse، بارك الله عليه، الحق عجبتني روحي مش normal، je gère كهو. Donc هذيك اللي باش يصير. تو انا نحب نروح للدار باش نعمل هذيك الكل، باش نحب نحضر الدار، فهمتوا؟ الدار نحسها مازلت ناقصه، مازلت مش فاهمتها بالكدا. لوطا البيرو نتاعي ولا لوطا بيرو الخدمه، strictement الخدمة ولا لوطا، وهذيك زاد كيف كيف ناقص، وماذا بيا نعمل فيه، نرجع نعمل فيه فضفضه، معناها فهمتوا؟ فضفضة ولا podcast، je sais pas encore. ونحب نولي نعمل في اليوتيوب thoughts، فهمتوا؟ حاجة تجيني في مخي نحكيها ك 3 4 minutes وتهبط من غير مونتاج، من غير ما نقلق روحي برشا، genre نحط التليفون ولا نحط الكاميرا، نحكي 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 ونهبطها، معناها حاجة تجيني في قلبي نحكيها، فهمتوا؟ That's something I would love to work on. وتخرج منه هبه مسكينه يزي هبه، خليها في les vlogs، يا ليش تعملي les vlogs هبه؟ Donc عندي حاجات قاعدة نحب نخدم عليهم. شفتوا هبه؟ نخليوها هبه في tout ce qui est montage، peut-être نحب ندخل des hauls. توا باش نعاود ال garde-robe نتاعي الكل باش تتشكب وتعاود، فهمتوا؟ Donc النهار الاربعاء جايين بحذايا نعملوا vide dressing à l'interne. ما عادش نحب نعمل vide dressing هكا مع بعض برشا عبيد وكل شيء، malheureusement pour le moment. خلينا peut-être في فيفري نعاودو نعملو تاع فيفري عملو، نعاودو نعملو فيفري سنة. اما هذيك هو، voilà. Donc قلت لكم لوطا نحب نرجلها بالقدي، زيدا ناقصتني un petit tapis، مش حاجة كبيره، نحب juste un tout petit tapis، نلقاش peut-être في سايمونز هذيك. وكها وهذيك هو. Donc هذيا اي، ونحب على تابلو، لازمني تابلو جديد زيدا. هذيك اش قاعدة نعمل الايامات. Voilà، sur ce نحكي معكم بعد. Bye. Stay positive و stay beautiful و stay kind. Stay kind. توا خرجت من ماكسي، لقيت الحاجات اللي نقصتنا في الدار. انا principalement حابة بشوي بشوية، petit à petit. مش هكاكا tout d'un coup نبدل ال biologique ولي معني نشري، خاطر apparemment البنات حسب سمعتهم يحكيو خير، surtout انا مثلا نستعمل كان Petit Paris في التطيب نتاعي وكل شيء، donc حابة هكا بشوية بشويه، خاطر ça coûte vraiment de l'argent. معناها انا باش ناخذ مثلا حكه طماطم ب1.5 دولار، 5 دولار حكة الطماطم تاع. حاسيلو بشوية بشوية نخمم اني je switch complètement لل biologique ان شاء الله، ان شاء الله bien sûr ربي يعطينا القوة ويعطينا صحة الابدان باش نخدموا ونجيبوا حقه ال biologique. بالي باش نعمل reel وباش نصور ونعمل الريق، non، لاني باش نعمل reel، باش نعمل الريق، بدل حوايجي، نلبس ليجينغ وكان يخليني، سامحني، نلبس حوايجي ونلبس ليجينغ وننطلق في ملكوت الله. The head is not heading you guys. المخ مش في بلاصتو، خاطر بالحق قاعدة نخمم في برشا حاجات، في برشا. تو جتني فكرة، نحب مخي نحطو en pause شوية، تلمو عندي أفكار. يح يح يح، take it easy on you ريري، take it easy on you. معرفش est-ce que نبدا بالأفكار من الأول ومن بعد نبدا، ما نعرفش، I don't know. En tout cas نروح نعمل معكم grocery، شنو خديت ال grocery cette semaine. اذا كان tout va bien وغدوه ما يقعد عندي vraiment كان نمشي نحط الاوراق نتاع ايلان ونروح للدار، نطيب لازانيا غدوه. كي ايلان يموت حاجة اسمها لازانيا، donc علاش لا ما نطيبوش لازانيا؟ هاي معايا، مشي معايا لدراغما، دراغما مش كيش ندخل لهم. انا مانيش مركزه، تعرفوا نتمنى اني ما نمسش التليفون كي نسوق، معني نحط نتصور بيه وانا نغني c'est quelque chose، اما نمس ونسوق نتمنى ما عادش. I have to work on it، surtout كي بدا انا موجود في الكرهبة. نعرف روحي كنت في اغلاط، راهو راني نعرف، راني عمري ما ننكر اللي انا معناها نسينا نعمل برشا اغلاط. anyhow anyways، مشكلة فيش اللي انا لو تفيت. Votre téléphone cellulaire se trouve encore dans le ياسر عجبني في بالكم، خلينا نوريهولكم في ربي ياسر محلي ال outfit. I really love، عجبني على الاخر outfit ي، معناها على الاخر. حتى كان ما صورتش به reel معناها نوريهولكم، انا خفت نوريهولكم حتى في شفنيش متعدية، حتى انا ساعات نعملها ما نجمش نتكلم، مش ممكن حتى شيء. وين وين ذاك؟ 3,75$. Vous stationnez un type de 3,75$. Veuillez prendre vos articles. Voilà، تو نجم نروح tête reposée باش نعمل ماكلة، باش نعمل كاسادية. قاعدة نخمم est-ce que نحط فيها عظمة ولا je sais pas. جوعت شوية، نحس في روحي. voilà، خذيت قضيتي، توا يلزمنا نعملوا اللي قلت لكم عليه. كرهب اللي ورايا كلهم بيو cute الفازة. Let's go. تعرفوا نحس في روحي ما عرفش علاش، عرفش كيفاش، mentally in ease، بالرغم اللي توا معناها يلزمني كي نتقلق شويه. نحكي لسيرين الصباح، والله نحكي انا وسيرين اليوم الصباح، قلت لها نخزر روحي في المراية الصباح ونقول يا ريحان، والله العظيم الحق ما عندكم على شنية تحلفوني، قاعدة نخزر روحي في الصباح ونقول يا ريحان التفاؤل اللي انت فيه هذا منين جايبته؟ بعد نفكر انا قمت صليت فجري في وقته، اما sincèrement نقول بحق، قلت لها يا ريحان منين جايبته التفاؤل؟ يا ريحان منين جايبه la volonté هذه الكل؟ وكل شيء ماشي عكسك، كل شيء. فما حاجة اذا كان ما تصيرش انا ما نعرفش شنو نجم نعمل، معناها بالحق اذا كان ما تكتبليش، معناها ما كتبليش ربي فيها، je sais pas، ما عنديش ليها حل بالحق. والله تو نحكي لكم في وقته يا ربي، كل شيء نحكيه لكم في وقته معناه. اما شفتوا في ال plan تاع مخي اذا كان الحاجة هذيا ما تصيرش كيما معناها ان شاء الله يلزمها تصير، ما عنديش حل. J'ai pas de solution غير اني نمشي للحل اللي انا ما نحبوش، معناها الحل الخايب اللي ما نشوفش فيه، سبحان الله، توا من بعد je sais pas، ما نشوفش فيه حتى خيره، فهمتوا؟ والخير فيما اختاره الله، معناها اللي حاجة ربي باش يعملها ولا باش يكتبها لي، certainement هذيك الباهيه. معناها حاسيلو donc نخزر روحي صباح، يا ربي منين جابته هالتفاؤل هذا الكل؟ يا ربي، نقول لروحي والله خاطر ما عنديش علاش نتفائل ونحس في روحي متفائله. اما الحمد لله، ذيك ربي، ذيك قوة ايماني بربي، وذيك نعرف اللي ربي ما يخيبنيش وربي ديما باش يعطيني الحاجة الباهيه مهما كانت نحسها ضيقت وصغارت وتخنقت بها. نعرف اللي ربي ما باش يعطيني كان الحاجة الباهيه، certainement، معناها c'est sûr. كهو، donc الخير فيما اختاره الله. ذيك علي نحس بالحق عندي طاقة تفاؤل وطاقة إيجابية في روحي لروحي، من نفسي إلى نفسي، معناها أحلاها على الآخر. الحمد لله، نعمة نحمد عليها ربي bien sûr. وبارح نحكي في انستغرام، بالحق قلت لكم عندي سرعة تخلي وسرعة تخطي مرعبة. بالحق أنا ترعبني، أنا ترعبني. فما commentaire qui m'a un peu touchée وقعدت نخمم فيه، قال لي that's unfortunately trauma. Okay، trauma معناها made me هكا، that's good، no؟ معناها isn't it good؟ Trauma، it's bad when it's not treated، صح ولا؟ انا I treat my traumas، معناها اي trauma نتعدى بها I treat it وناخذ وقتي ونمشي لل psychologue ونحكي. مانيش قاعدة نقول عكس الكلام هذاك، I don't know، معناها I'm no therapist، اما نعرف اللي trauma، it's bad when it's not treated. I am treating my traumas، I am healing myself، I'm going where I should be going to heal myself. معناها I don't know، ما نعرفش، I don't know. ديما انا عندي برشا افكار في مخي، طب نحب مخي يعمل pause ولا نحب مخي يعمل pause؟ Bon، قريب ناخد للدار، نريقل الامور ونرجع لكم. Me struggle، oops. طب باش بحوايجي هكا باش نركح اللي قلت لكم عليه قبل ما ندخل. حط عليها ال produit وندخل بدل حوايجي. En tout cas ريحته تقتل. نزيد واحدة أخرى، شوية آخر. All good. Tylenol، خاطر الفجعة اللي تفجعتها البارح في بالي ما عنديش Tylenol في الدار، نحبش نعاود نتفجعها بصراحة. دخلت déjà دبش ال grocery متاعي، نبدلو حوايجنا، نحطو غنانة. ما وريتكمش ال outfit، اما ça tombe bien، هكا عندي outfit نجم نعاود نلبسو، انا ياسر شخت عليه. دخلني نحطكم هو In love بغنية أرخص جديدة حرب In love. اللي قالوا ألقى مثل جماله، لابس سندولة بالهند، كله أصفر عشماله. أنا خليكم مع ال grocery whatever. شهية على الاخر عنب، باش نعمل عنب. شريت هذايا الايلان shampoing و body wash Honest. حبيت على حاجة ما عندها ريحه مزيانه. Généralement انا ديما ندوش له في الليل، donc قلت هذايا peut-être ça va le calmer. واش عندي مزيان نلم البيوت. توا المشكلة الوحيدة اللي عندي الشيء الاخر كيفاش باش نعمل. رجعوا كهرباء في المسطحة. فما حاجة في الدار ريحتها ça va pas. شكا في الكبر تاع ال couche بتاع ايلان. اعصابي من الروايح. دخلوا كهرباء في بلاصتها. قد الوقت نص النهار، حلو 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 عسل، الوقت magnifique. J'ai le temps باش نعمل حاجة ناكلها. DHL j'ai le temps, oui, j'avais le temps. نايك اكحل من براون. يعشق حاجة اسمها دوما ايضا Air Force، يعشقهم، نحسهم مرتاحين على الاخر للصغار في ساقي. Voilà حاسيرو لحظة. Hello, rebonjour. مشيت فطرت، قعدت شوية، ارتحت. الحق نتاع ربي دار نظيفة وامورها واضحة. تو باش نهبطو نخدمو، عندي برشا خدمة تستنى فيا، literally برشا خدمة بالحق. لازمني نبدا على قدم وساق، نهز معايا لونيتي كما يقول ايضا لونيتي لونيتي ماما. في زماني قلت لكم اللي انا نسيت باش نعمل commande ونبعثها. دكتور باش نهبط بالحارة بالحارة، لم شوية زاد الدنيا لهني. هبطت شوية اناناس. ماذا بيا زاد الشيرة هذه تكمل البيت معناها هذيا اللي باش تولي بيرويا معناها، فهمتوا؟ ماذا بيا تتعمل وتتريكل. نحب نعمل برشا حاجات، اما الوقت اللي فيه الوقت. نحطكم لهنا، لموا معايا شوية شيء هوني. مش باش نلمها، مش نعمل، اما هاكا على عيني حميتي. طب باش نهبط السلعة. Watch me struggle. حاطين كل شي في بلاصتو. عندي بسكليت نتاع لولو، يلزمني نعمل بسكليت هذايا نتاع ايلان، على خاطر عدكم بيه كبر عليها وما ساقهاش، خاطر لالا امو ما حطتهاش، ما ريقلتهاش امورها. باش عندنا تو عندنا هذا. Bon، انا مش باش نجم نعمل هذا، هزها الفهد ولا بوك يجي هذا، مانيش باش نجم نعمل. اميني bricoleuse نتاعنا، انا حبيت نعطيها نلعب بها اليوم، ما كان حاجة شبه مستحيل. بيه نشوف اموري هذو ونرجع لكم. Hello، اسمعوا قبيل انا في تليفونات ما قصتش التليفونات، donc قلت نجي نمن عليكم طلع صغرونا زي ما تبعثتش معناها. نحضر في اوراقه. Perfect، it's printed. ال printer عامله فيا. نرجع لكم زيد باش ناخذ معكم هكا. احنا توا روحنا قاعدين ناكلو. فاش ناكلو؟ شنو ناكلو احنا توا؟ خبيزه. وشنو هي اخر؟ شنو هي هذه؟ شوربه. برافو. عرفت ال pharmacie خديت الايلاند دواء خاطر البارح مت بالرعب. درنا فيكم un haul. مشيت عيطت العشايه، خديت حوايج وخديت حاجات من مانجو ياسر مزيانين، وخديت حاجات جايين. ماما. Oui روحي. مغرفه tout de suite، tout de suite. خا مغرفه ناكلو لهني. شو هكا المغرفه؟ Hop. شو اسمع، ما تاكلش هدايا، ما نمشيوش poussette، OK؟ Poussette ناكلو شوربة حلفهم، OK؟ برافو لولو. هاي كل بيض مغرفتك. Bravo maman. Poussette. Oui، كل كمل شربتك نمشيو poussette. حل فمك. OK، poussette non non. شو خبيزه، خو خبيزه. شو ماما شو؟ الو. Non. Non, non. S'il te plaît. به كول سا كول. وينو لولو، وينو الاولاد، وينو؟ شكونو هذا؟ يقعد معاك غادي او يقعد ياكل grandeur هو زاد nounours. Non صغيرة، استنى نحط له. توا لولو شنو باش ياكل؟ Dindon. Dindon. High five. دق عليه، دق عليه، دق عليه، دق عليه. طفي. فشلتني فشلتني. Dindon. هذا شنو هذا؟ هذا شنو؟ برافو. وهذا شنو؟ Dindon. Ensemble مع بعضنا. حتى يسكر. Champion. Bravo. ايه dans la bouche. Ok. Second coffee of the day. هذايا ماما نمشي نعمل النوم. حاجة تنرفزني هي هذه في بيت النوم. شفتوا؟ البارح ايلان سخانة 39، donc حطيتو رقد حدايا. باش هيك رقدت reposé. ولا الحمد لله، باش ما نخليش يختار خاطر ولا عندي جهد الصباح. البارح رقدت معاه من 8، ما نفكرش قعدت بعد 8. انا 8 رقدت، قمت مع 2:30 حاجة احلام غريبة تافهة نحلم فيها تافهة الله اعلم، اما رقدت بكري. حاسيلو الحوايج نتاع عمي واللي قلت لكم 12 18 مازالوا يجيو قادوا. البارح لبس وحده 12 18 داير، اما المولي سخونة مش باردة. باش نلبس اللبسه يلبسها في ال week-end. هذيكم شنو شريت انا. Oui نجيب ال nounours. هيا OK ماما، باش تاكلوا معاك؟ لا. ما تمسخوش. هو نظيف ما يحبش يعمل دوش. ليه ماما؟ Bien sûr ليه ماما؟ سخونة، رد بالك سخونة. سنة. سنة. شفت؟ لف لولو هاي. لا. لف لولو كلي كلي أولف ألو لو مثلا حيفا. OK حلو. طاح. هاي برا جيبو مسكين طاح. قال لي ماما تيجا تيجا. رجعت لكم، حبيت نوريكم نعمل لكم haul شنو خديت من H&M و Mango. Bon البارح زاد خديت ال mug هذايا من Simons، ياسر عجبني، حسيته very autumnal very fall like. انا قاعدة نخمم est-ce que نبدل حاجات في الدار. انا شنو نبدل كل saison؟ نبدل les coussins ونبدل ال chemin de table معناها وشوية من الديكور. انا تو ال décor plus ou moins كله rose. قاعدة نخمم نشوف شو عندي الساعة قبل ما نخمم، قبل ما نمشي بعد نمشي نشوف اميني في centre-ville، باش نمشي لل consulat نعطي اوراق ايلان، نعطي لكل شيء ان شاء الله يطلع له passeport d'ici شهير هكاك شهير ونص idéalement قبل ما نسافروا لتونس. كان مسافرين ان شاء الله كان سهل ربي، sinon من يحضر الوقت اللي يحضر. باش نوريهم لكم style لهني، نقيسهم ان شاء الله اليوم ولا غدوه ونوريهم لكم. خديت هذا من H&M في مخي مع trousers كحل ولا bleu marine، ومعاهم تحتهم يجي une chemise معناها à voir كيفاش باش تجيني نجم يرجع. خديت زيدا deux jupes، خديت ال jupe هذا ال polka dots، كيما تعرفوا polka dots ياسر à la mode توا وياسر مزيانين. انا I would love to style them. هذا قلت نلبسه اليوم ونمشي نصور reel ولا حاجة ولا اي فازة بس ما نعرفش. خديت ال cardigan slash pull هذا شنو نلبسو انا ك pull en bleu ياسر كيف كيف مزيان حلو على الاخر ال couleur نتاعو en maille شوية اها حلو مزيان مش normal زاد كيف كيف عجبني. اخيرا وليس اخيرا خديت jupe هذا كمش bien sûr encore une fois c'est la mode. هذه H&M edition يعني ك studio H&M. savoir كيفاش باش يجي نتصوروا مع des bottes يجي يقتل. انا j'ai envie de sortir شوية من ال zone de confort نتاعي، very minimalistic very simple outfits. نحب هكا I get more adventures voilà. الحاجة الاخرى اللي خديتها كيف كيف this one Chelsea boots من Mango، they are super trendy وقلت يجيو ياسر مزيان حتى مع les jeans. Encore une fois I'm trying to get out of my comfort zone. I style معناها I style more my outfits, not just wearing outfits, like literally style them. وهما نحسهم يردوهم ياسر stylish. هما جاو فرد لون، انا راني مش نقدرش نلبسهم مع بعض. اللي هي الجاكيت هذه من مانجو كيف كيف ياسر ياسر مزيانه. هو انا كي قصتها S خديتها، البنات قالوا لي باقي كبيرة، انا ما حسيتش. ما هي it's a little bit baggy يعني it's a little bit on the baggier side، اما ياسر مزيانه عجبتني على الاخر. قلت ناخذ واحدة تشبهها شوية من H&M ارخص، je pense $70، هذيا $200 كمان معناها غالية فهمتوا، ارخص اما حاسه it's more parka, it's more for rainy days معناها مش هكا. This is really really very put together. كنت نعمل commande Shein يا اخي j'ai un peu هكا نزلت على الفرانيت شوية، قلت خليني ساعة نشوف شنو في les boutiques خاطر I'm aiming for more like sophisticated. خليني قلت ناخذ les pièces maîtresses, les pièces sophistiquées. و Shein نخليها معناها les cardigans de tous les jours نتاع، فهمت شنيا؟ غنشوف شنو عندي انا في ال panier نتاعي نتاع Shein. Principalement des cardigans، عندي هكا jumpsuit، principalement des cardigans, oui, c'est ça. Donc ما عنديش، بس ما عنديش هكا حاجه مش normal ولا باش نخسر عليها فلوسي، لا. Voilà, donc هذايا اش عندي وهذايا شنيا شريت. I can't wait to style them. ماذا بيا نعمل quelques autumnal fits، نحب ولا نحب على الاخر. اني قلت لكم الجمعه هذه it's about figuring out what's coming، معناها فهمتوا؟ It's about that. كهو، that's it, that's all. يلا نتقابلوا بعد كي تجيني امينه نمشيو centre ville. See you later. اسمعوا، واللي ما نعرفش حكيت معاكم اخر مره هزيت ايلان يقرا، من وقتها وانا في البلاصه غادي برشا خدمه، donc خدمت على نفسي باش نبدل الشوميز نتاعي وباش نخرج. ماشية انا وإيميني ماشيين centre ville باش نعمل، قلت لكم عليها déjà، passeport ي، باش نفطروا مع السيرين. Donc نسكر الدار، العشية جاية رانيا، donc انا I have some time off. Bon, off، ماشي عندي meeting. باش نعمل meeting على روحي. أماني تجبد في قصتها، نحب juste نبدل الشميز. مشيت. نعمل هذوما قرون الاستشعار. مش بيه شعرك بالحق احسن فيك، شعرك ياسر محلاه. وني شعري مزيت في حاله. OK, il est où le problème? اما مش ظاهر جمله، اما en tout cas مش ظاهر ليها هو. Mais هما هذوما. جايه 10:30 واحنا متفاهمين انه تجي توصل بنتها وتجي. احكي، ما يسمعوا فيك. راهي جابتني على mission، قالت لي ايجا. انا وصلت mission تاخذ اكثر وقت من اللي احنا لازمنا نمشي. انا قلت تعرفني كيفاش نركب فيسا. تركب. نعرفك كيفاش تركب، هذاك علاش انا قلت لها لا، فهمت علاش؟ محلاه هكا. محلى محلى. نقعد هكا تفرق، اعمل هاي، خلينا نمشي. Juste هكا هذوما. بر. نحسبوا كلور نجم نستعملوا في الكهرباء جنب ال USB-C. تسمع اميني، راك قاعده تو في الدار، هاي حاجه اختارها موجوده، هي راهي موجوده، ما ميسيرش قلنا نشجعوك. يا سيدي نعملوا بارفان. اقتنعت البارح، حكيت برشا، حكيت فيها اسامه. هاي زوجك المصون. اميني، هذاك ما نجيبوش لهنا، نعملوه في التواليت. زاده. Oui، تقعدي غادي. يا رب يا رب، ايش عملت في حياتي؟ كنت نروح للدار نعمل تواليتي كالناس. اميني، لا، let's go, let's go، ما عادش وقت، فماش وقت التذمر نتاعك تو. في البرفان عملتها. محلاها Gucci. Gucci Flora. I think so, et pourtant انا ما نحبش برشا. هو انا شربت a second coffee راهو، اما I don't think I نحب third، اما خلينا من بعد. اميني تقولها سلام، تقولك اولمبيكو. ما تربيتش، نجم نجي غادي ولا ليه؟ ما ننصحكش. تو با تو. فرق قدام صحابك في اليوتيوب. انا ما عمري ما قلت شنيا الفما غادي. حسيروا عليكم ال outfit نتاعي اللي انا I really like. I'm going in this new era. محليني en tout cas، مش محليني لو bon، ما نحبش نقتل انا، mais bon، محليني وكها من غير ما نعملوا exagération نبين العباد اللي احنا نكذبوا على بعضنا. لا والله محلي cute. هلا باش نزيد معاهم ال New Balance نتاعي and you are good to go. انا اليوم off، في بالك العشيه جايتني رانيا. والله bon, off، عندي meeting مع صابره. على l'événement. نخدموا على رواحنا. هاك سمعتيني من الصباح، شفتي الحاجات اللي نحكي فيها مش انت تحسيهم تاع عمري؟ Non. جملة بصراحة انا عايزة ابقى بسكوتة. قلت لك باش نرجع نقرا، باش ن investi في خدمتي. ايه. خاطر يعني معناها الحقيقة معناها. باهية برشا في خدمتك. باهية برشا في خدمتي واني كان توا je suis le trend معناها نتاع اللي شنو صاير. نجم نطلع لل D. اه surtout que انت ماشيه مكثريه في ال management plus que technique. Non والله لا، توا قاعده يظهر باش نميغري نعمل Gen AI، تسمع بال generative AI؟ يا خارج على الاخر. استعمل فيها على الاخر، استعمل فيه مش normal. Oui، قرايتي هذيك data science. ما ليش نهزك لحاجه اخرى؟ حبيت معناها نحب نخرج من ال job نتاع 9 à 5 à long terme معناها، اما Maybe هذاك يمشي باش يهزك في حاجه نجم 9 à 5 اما فهمت. تاخذ اكثر peut-être وقت شويه. Exactement. نقول لك حاجه، اي خدمه انا نخدم فيها H24. Sincèrement معناها. مش كيما تخدم في حاجه ليك انت. C'est vrai. كيما تخدمها لعبد اخر ولا l'effort ياخذ عبد اخر، فهمت؟ اما انت tu es compensé en contrepartie، خاطر نحس اللي احنا dernièrement ولينا ياسر ماشيين في 9 to 5، خايب خاطر انا نخدم العبد اخر. Non. C'est تخدم العبد اخر، اما c'est pas comme si tu n'es pas compensé pour ça معناها. اي، اما انت تنجم اذا كان تعمل شويه effort زايد وتاخذ شويه risque، تنجم مثلا اللي باش ياخذه هو عليك انت تاخذه انت لك انت directement، c'est juste il faut prendre le risque. Je suis d'accord avec toi وانا مع الفكره هذيا، اما راهو فما برشا risque وبرشا خساره فيها، فهمت شنيا؟ نحس اللي هو لازم تكون prêt انك تعمل حاجه كيما هكا، تاخذ ال risque ويكون عندك زاده à côté باش كان صار هكا ولا هكا انت ما تطيحش في. Exactement. Ça va قصتي؟ J'ai pas vu un grand changement بالحق، اللي تشوف فيه انت خايب مانيش قاعده نرى فيه، محليك معناه. ربي من خابي. تو نمشيو لدارك نحطو الكرهبة، باقيش كان عليك نمشيو طول من داري ومن بعد تمشي من داري هزي بنتك directement. Non, خلينا نرجع الكرهبة. OK. Juste تليفوني تليفوني. امين يظهر لي خليته في بيتي، في البيت اللي نبدل بها، بيت dressing. اهبطي. علاش كي كتلبسي بدريك وطيبي؟ امين اهبطي، شي يهمك فيا انت تبدري؟ Normal انت. تحط الوحده بعد دخل ساقك، شبيك معوجه؟ نوريك نعلمك. لا لا سيد. باش تعلم هيا نلبس صحيح مش على حاجه. انا اللي حلو يلبستو. ما تصدقش. هكا لبستو مش تخليني نلبس عاد. تلبس بيه انت؟ اي، عندي اطول وكهو. بارك الله في العائله. اني وراك. يلا. لازمني توا مشكلة فيش، لازمني نحضر الكرهبة، خاطر إذا كنت نشوف الكرهبة كيفاه شيء أسف نتاعي في الدار. Amazing مالا جو صافي من نفسي. ان شاء الله نخطى على اميز، خاطر sincèrement ما عنديش فكرة على وعندي فكرة ما ديما ننسى الدورة، genre نعرف exactement كيفاش يلزمني نمشي تا ديما ننسى الدورة. انا واميني ماشيين نعملوا في دارها الثانية. في داري الثانية. في دار اميني الثانية، ماشيين الاولمبيكو. اميني تدخل سلام تدخلك اولمبيكو. ابا القهوه. أبا. اي اكثر قهوه تشبه قهوتنا التونسية. Par contre في Jean Coutu، في Jean Talon نعرف قهوه تعمل قهوه تونسيه في كاس بلار. حتى هذا ما يعطيوك راه في كاس بلار. تشوف اميني نحكي vraiment تونسيه، غارت على اولمبيكو. ما غرتش على نتاعي. قلت بالك خصمي معاك. فرصه. فرصه نمشي. Normalement actionnaire فيها. اه كارك عسير. واحنا تمشي نعملو قهاوي، كلينا ماكله بنينه مع سيرين، بينا ولا ما حلوه بينا على الاخر. يعني نحبوا. حتى انا نحب الفوكاليو الفوكاليو. الفوكاليو. الفوكاليو بس شو تصفل للشارع باش نتذلوا على قهوه. انت عاد الصبر ما تكسبيش. والله. انت منا والصبر منا. والله العظيم خطاني متوازيين لا يلتقيان. لطف. اه يا ربي حسي الوعي. Bye à toute. روحتيش؟ لو ما روحتي مازلتي ما روحتيش. لا هنا بحويجنا. عمالة توا حسيلو صارت فازة. قعدت باهتة. قعدت اميني باهتة. العباد elle ose معناها تقول لك هكاكا ما تعرفكش. هاكا هاو elle ose، شنو نعملوا ترى؟ كاو. معني عنده حق عليا، اش قولك؟ اي مازلتي ما روحتيش. راجلي هو وانا ما نعرفش، انا باش نروحوا توا اماني. شوي نجم يروح لداره. اه oui، عايشك عايش اختي. مش خاص كان جات une minute الحكاية كيما هو يحكي. نتصور une minute تلقى روحك في الدار. على شبه مستحيل. كملنا، عملنا دورة، عملنا قهوة. شختي اماني. والله تفرهدت هي. والله. living my best life. والله كان كل يوم العظيم. هكا والله، فطرنا. والله العظيم. عملنا قهوة. الحمد لله. shopping. shopping، يعني shopping، عملنا shopping. shopping. خاطر احنا توا we are bon، انا مازلت كي شريت البارح، نجم نقول شيء، انا مازلت كي شريت البارح. نحلو الشباك ولا؟ هاي حالة حالة حالة، وه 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 وه، شبيه عندك الفوارة؟ ما كي لاباس؟ والله مانيش حاسه بيه يا اختي، ينوس اللي عندك بصراحه. ماني انا حطو بشوي. اميني، تحبوا شنو يضرب في ريوسنا معناها؟ ما فهمتكش، فسر لي. اخي زعما. اميني، انتي سخونة برشا، مش لك الدرجة راس. راح نتهبط امو شوية تليفون. نجاوب ولا كنت في روني لوفيك احنا. في روني لوفيك، وراني شفت مشيت في التليفون وقلت يا ربي راني ما عرفتش هذه فما حاكم منا من با جي في. لا، ماكش شاده اللوطه، شاده هكا. معناها راني شاده التليفون. C'est vrai، tu as raison. 500 دولار نشري بيهم برشا حاجات. بدلوا لي حياتي. مين نتمنى كنت ترجع تقرا توا. اي، نحب نرجع نقرا. بالحق حتى انا. والله. فما ما نعرفش en fait افازر فيش نحب نرجع نقرا، اما ما نعرفش est-ce que نحب نرجع نقرا، خاطر كي نرجع نقرا برشا وانا نعرف اللي باش نعيشو توا، برشا حاجات نجم ما نعملهمش معناها، فهمت؟ نحب يجيني ايلان. لان معناها نحب ايلان ايلان. ايلان موجود. لا، مش اي صغير ايلان. أيلان موجود. هي هذيك نحب عليه. وين نقرا؟ إيه. لا، معناها نكمل القراية ونعمل نفس ال parcours، فهمت؟ اما اني قلت لك برشا حاجات avec du recul كارك. ما نعملهمش ولا ما نعملهم autrement، اما نحب على أيلان. ايلان. oui. فهمت الفازة؟ يعني نحكي على انك ترجع تقرا معناها ستاد هذاك، من بعد ترجع للستاد هذا، معناها juste tu t'imagines قبل تتوحشها الحكاية اي ولا بعد ترجع تعيش حياتك هذه توا، معاك ايلان، معاك الحمد توا لله بالضبط. الحاجات الباهيه اللي في معناها. حياتك الكل. معناها نحكي ترجع ب step نعرفش 10 سنين تالي، 15 سنة تالي. تعيش شوية وترجع توا. اي، وترجع بنفس اميني، le beurre et l'argent du beurre. عرفت كلمة تخمم في حد شيء، تقرا، تروح، الحياة كانت slow على الاخر. انا مش برشا. معناها كم تحب ولا تكره، تو نعيش في عصرك تحس الدنيا تجري. alors كنا نقراو في ال lycée قبل، عرفتك ما بين 10 سنين و 14 سنة و 24، 15 سنة و 25، تحس الحياة كانت قصيرة. بعد d'un coup ولات تجري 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 تجري، تحس ال10 سنين الاخرانيين alors là ما شفتهمش. بالحق معناها alors نبدا انا نبدا ما نلم شفتهمش. فيهم. اميني، شنو عشت من 23، 24، 25، نبدا نلم فيهم، نحب تحبي نحكي نتذكر. لك أنا شنو عشت؟ خاطر انا ال10 سنين الاخرانيين تاع حياتي عشت بتاع وحدي، عشت ثلاث مرات. اقسم بالله العظيم، قلت واحدة في profil، قالت له في رقم قياسي، تحسب لي قاعدة في رقم قياسي، ما شاء الله. بسم الله عليك، ان شاء الله واحد يعيش في الخير. آمين يا ما تجري ربي. ما تجريش، اما نرجع نحب période ال lycée كان نقرا. حتى انا، حتى انا. نقرا ونروح وال homework. والله فما مرة طفله في الجمعة اللي فاتت مهبطه story كيفاش تركح في طاولتها باش تقرا، سما ممكن كيفاش نحط طاولتي باش نقرا والكتب والكراسات ودرا شنو باش نخدم les séries، ça me manque شوية معناها الحقيقه. alors que في الوقت هذاك كنت نتمنى نستنى وقتاش نمشي لل fac، وقتاش ناخذ حريتي، وقتاش تولي عندي شهرية نشري بها اللي نحب هكا توا نشريو في اللي نحبه، مش normal. من غير الحمد لله. الحمد لله، الحمد. اما ايماني، قبل كنا ديما we look forward بش وبش وبش وبش. توا توا رجعنا. نحس انه شويه. هو شوية، أي. أما تاع ما عادش تحب إيماني ما عادش تحب نزرب. تزرب، صحيح، تحب you slow down. genre ما عينيش باش في ساعة في ساعة نشوف شنو هي الحاجة اللي ما عملتهاش. أنا واحدة من الناس معناها. برشا حاجات. ليه عندك قبل كنا نقول عرس مش مسخر، فهمتني شنو نقصد؟ معناها اما حمد لله بالحق، والله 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 عايشه برشا حاجات ما حليهم. الحمد لله، امان، ما شاء الله، تبارك الله يا ربي. احكي لهم خاطر في يزيد بالهم يبارك. اللي انا نزيد فيه، اللي في بالهم اللي انا اش فما وحدات يقولوا لي في عينيك برشا حزن. لا، c'est pas vrai. احكي لهم message خاطر ما يصدقونيش. انا كي نقول البنات راني c'est pas vrai. je vais beaucoup mieux، راهو بالحق حمد. يمكن خاطر اول جمعه رحت بها من كندا شافوني. صعيبه، c'est normal. صعيبة. خاطر l'adaptation تاع ايلان. Exactement. Il a refusé ال garderie، لقيت روحك معناها روتين جديد وكل شيء. expectations نتاعك، malgré اللي انت معناها متحضره نفسانيا، اما c'est pas كيما ال réalité. من بعد انت ما شاء الله معناها tu trouves فيسع هكا ترجع لل rythme نتاعك وترجع تعرف كيفاش تتصرف فيسع فيسع، ما تقعدش تبكي على الاطلال كي برشا عباد. فيسع فيسع تلقى tu passes à l'action، voilà. Exactement. Je suis très solution oriented. اي، على الاخر. اما لي بربي في اي، دي عندي قلقتني، كيفاش حلها؟ تاك سي حال تتعدى معناها. اما ليه معناها الحمد لله تبارك الله، معناها صاحبتي ما شاء الله عليها. خاطر يقولوا لي حزن في عينيك، نحسوا في حزن. ساعة اجا نقول لكم الحزن صدقوني الحمد لله بسم الله مانيش حزينه. Par contre فما برشا تعب. هذيك الجمعة الاولانيه. توا بالحق نحس في روحي امني، تحس فيا la même personne الجمعة الجمله. ايش قلت لك بكري نعمل في والله قلت لك نحس فيك فرحانه. نسيت، قول لي عاود، قول لي نسيت والله. كيف راني؟ يا ربي وانت ربي، يا ربي وانت ربي. والله بالحق. قداش تمنيكت علي انت وسيرين، حكيت الناس وهاك جيتو انت، bon سيرين مازال التعب والحاجات اللي يعيشهم الواحد يخليه manque de vitamines زاد، manque de sommeil يخليك تنسى بصراحه، ما بتجمعش. ما بتجمعش، حتى انا وليت ننسى برشا. Oui معلم، حفظت روحي معلم، ننسى مخك يجي. Donc ليه الحمد لله تبارك الله هي مش على خاطرك صاحبتي، ما شاء الله عليك، ما شاء الله، une leçon de vie، تعرف كيفاش. قول لهم زاد اللي انا راني ما نفيكيش، اللي فما اللي بالحق sincèrement راني والله اللي فما فرحانة فرحانه، مانيش فرحانة مانيش فرحانه. شكون قاعد يخلص لي في فاتورات؟ وشكون قاعد حد معني؟ علاش باش نكذب عليكم؟ باش نظهر انا عامله جو مش normal؟ ليه؟ سامحني، no. Mais انت زاده ما شاء الله t'as beaucoup appris في الحياه. اي الحمد لله. ما شاء الله، اللي عبد اخر تبارك الله يحجب عليك. عبد اخر اشترتها. بالكو. والله. بالكو. 6 اشهر هذوما اللي تعداو. اه مش normal. من حاجة لحاجه، مش بالكو بركه. اختي العزيزه. مش normal. اختي العزيزه، مش بالكو. قلت لك نجيب في ال circulation. تي تو في. اي كلميهم. قالت لي قبيل، قالت لي non. تو في ساعة يتعدى ال circulation هذه شوية نتعداو 20 minutes باش نوصلوا لداري، ça va. انت ما عندكش الصبر هكا، هو هذا tu dois travailler. اما j'ai beaucoup travaillé. اللي صار عليا هذا ما يعلم حتى شيء. كان استفزتني على هذه مانيش صابره عليها، y a pas de souci. جت هذه مش صابره عليها، فما حتى مشكل. عندك ما تقول؟ ربي يعلمك الصبر، الصبر، الصبر. ما عندكش الصبر، ما عندكش. في الحاجات التافهه، ما في الحاجات الصندي راهو. امور قلقه عندك. امور قلقه، نقلق الف صديق ولا زلة. Bye ميمي. هنا سأصمت. سأصمت، bye bye. رجعت لكم، وصلت اماني وتوا ماشية باش نجيب لولو من ال garderie. اليوم جيت مأخر شوية باش نخلط له مع 4:07، 3:55. انا في الثنية هو اماني حطيتها 4 وثنية 30 minutes باش خلطت لداري. احنا على باش نخرجوا من centre-ville مع 3، مع ساعتين ونص، باش هكاك نخلط في الوقت ونخلط الايران 4. يا اخي درت اميني قالت لي مرة نمشيو لل centre-ville نعملو دوره ومن بعد هيا نتعدي وما نعرفش وين. حسيلو بديت نحس شوية mom guilt هكا وكل شيء. بعد قلت علي نحس من mom guilt، عندي نهارين ما نرقدش، نرقدوا بحذايا، معني non، فهمتوا كلي non، I deserved it. وبالحق عملت جو، مشينا هبطنا انا واماني، جتني اماني للدار، قعدنا بعضنا شويه، بعد هبطنا لل centre-ville، مشينا فطرنا مع سيرين، بعد سيرين مشينا للقنصليه، صبيت passeport ايلان ما يحضر في نهارين ان شاء الله يا ربي. خدمت الصباح، بحق الصباح خدمت بالكدا بالكدا، قدمت على quelques trucs. غدوه نهار كامل باش نعدي في الدار، لحظة برك كملوا اليوم. مشينا بعد عملنا قهوة انا واميني في تومي، قعدنا حكينا شويه، we caught up on stuff، قعدنا نحكيو. من بعد هذاك مشينا عملنا دوره في centre-ville في les boutiques، ما صرفنا شيء، c'est très important. بعد جينا ثنيه روحنا حتى وحكينا كيف كيف. تعديت خذيت نخدم، انا راني نحب نفسركم، انا تو باش نهز ايلان، baby-sitter باش تجي 5، توا بين 4:30 و5 باش معايا للبوسطة، عندي colis لازمني نديبوزي. من بعد نمشي للدار 5، من 5 ل6 انا normalement I'm free، I think I'm free. من بعد جايتني ال meeting نتاعي، جايني للدار 6، قلت لها تجي احنا باش نتقابلوا لبرا. من بعد قلت c'est pas grave، باش نجيبها للدار ما يسالش، خاطر tout simplement معناها قلت baby-sitter مازالت جديده، بس خاطر مش مساسه بايلان وكل شيء، ما استحقنيش نقعد حذاها وكهو، فهمتوا؟ donc نحطهم ستر 8 ال meeting، 8 تروح رانيا، نقعد انا بايلان نوكلوا، bon هي باش توكلوا الحق تاع ربي، ونرقدوا انا، فهمتوا؟ voilà، donc هذاك ال planning نتاعي اليوم. انا تعدى بالحق نهار ايام، my heart is full، قد ما نقول لكم my heart is full بالرسمي شوية على الاخر. فرحانة بنهاري، محليه، معناها بالحق محليه على الاخر. I am so grateful for me. خدمت وتحركت وشفت صحابي، محلي نهار هكا، محليه نهار هكا يخليني je remets en question est-ce que نرجع 9 to 5 نتاعي. هو كان فما possibilité باش نرجع راني باش نرجع، c'est sûr. نحب معناها قبل ما نقول لي définitivement نحب نعاود نشوف qu'est-ce que c'est، معناها surtout avec la nouvelle réalité نتاع اليوم، qu'est-ce que c'est، est-ce que je suis capable، surtout mentalement. I'm a huge advocate for that، تعرفوني معناها mentalement كي يرجعوا les crises d'angoisse، كي يرجع le sentiment de اللي انا مانيش حاب بلاصة مش انا حاب فيها، ولا يرجع l'angoisse تاع الصباح بالسيف نقوم باش نحل ال PC، I might not get back الحق معناها، فهمتوا؟ حاسيلو donc I wanna give it a chance، يعني نحب نعطي فرصة أخرى للموضوع الكل ك 9 to 5، خاطر نحب خدمتي. يلا، en tout cas we will see يا جماعة الخير. اي ناكل، نجيبو لولو، توا نجيبو لولو. Hello، احكي لهم عملت عديت نهار مزيانة مزيان كيما لولا. صحة روحي، صحة. في الدار ناكلو ياغورتا ولا ناكلو jus؟ عديت نهار باهي في ال garderie، عملت جو مع les amis. انتي بابا غايو حاشيك، انا نحبك برشا. انتي وليد مزيان، انتي وليد متربي، انتي وليد حنين، انتي وليد كريم، انتي وليد beau gosse، انتي وليد متربي وتخاف ربي. امان، فما بلاصة في شامبلي ما كنتش نعرف elle existe، كلها يوغا وبيلات. وانا نهار طول ماشية l'autre bout du monde باش نعمل يوغا وبيلات. آه oui maman، ولا في بالي باش نمشي له à pied، ما مستحيل، كان نمشي à pied راهو قتلني. 5 نخلط له. ايا هبطوطة، توا باش نهبطو.